هل هي المنتجات هي خازوق مبشم من تيمو؟ بما اني بشخر مثل البقرة الحلوب، فقررت اني اشتري شيء بالليل ممكن يخفف هذا الشخير، ولقيت هذا المنتج بسعر اقل من 1 اورو، عبارة عن شيء أداة بتحطها جوات أنفك وبتفتح الأنف تبعك حتى تصير مثل أبو عبدو خيا. وهون كانت المفاجأة، بالنسبة للمنتج الأول أثناء استخدامه انخفضت نسبة الشخير تقريبا 40% لل 50%، بينما المنتج الآخر فزادت نسبة الشخير الموجود عندي تقريبا 120%. وبرأيكم هل أنا خسرت $1 بهذا المنتج